On lance l'enregistrement. Alors, bonjour tout le monde. Malheureusement, l'absence. Sachant que هادشي راه يبداو يعيطوا لي بارون على الناس اللي ما كيحضروش لان الدوله كتعتبر اوبليغاتوار. دونك واش tout le monde شاف بعدا لي دو فيديو اللي حطيت؟ منار ما شفتش لا دوزيام فيديو والله شفت الاولى ديالاش؟ المهم الثانيه ما شفتهاش طلعت لي النوتيفيكاسيون كي مازال ما شفتهاش شفت الاولى ديال النيميراليزاسيون واش كتسناي؟ ايوب انا استاذ شفت غير الاولى ولكن استاذ داك ما نكذبش عليك ما تنفهمش مزيان ما اكثر ما تكون تشرح لينا فاس حيت هكاك تجينا كي بحال شي درس ديال الفيزيك تنتصنت له صافي. ولكن راه ماشي غير شرحت درس الفيزيك، راه مشيت وكنحاول نكتب اي حاجه في البانز بحال كنكتب في الطابلو. ما فهمتك استاذ، لا حنا ولفنا استاذ ايه ولفتي شكل دابا كاين ظرف، كاينه انتر سيتوياسيون اللي خصنا نتعامل مع الشريك. بون on va commencer, on va parler maintenant avec la numérisation d'ailleurs. Jusqu'à maintenant, là, juste rappel, conclusion de شنو درنا. D'accord? Donc aujourd'hui, on va parler de la stéréophonie. شنو الفرق بين المونوفوني ولا ستيريوفوني؟ نورمالمون الله يخليك حتى واحد دريس حتى واحد ما اكتيفي الميكرو يهز يدو ونعطيه، لان اكتيفينا الميكرو كلنا هنايا ما غاديش ندوزو الكونفيرونس نهائيا. بون on a dit que pour comprendre c'est quoi la différence entre les différents types de prises, parce qu'on a ماكينش غير المونو ستيريو، كاين لا مونوفوني، كاين لا ستيريو، ماشي مونو ستيريو، ولكن كنسميو لا مونوفوني ولا ستيريوفوني وكاين الكواردوفوني، وكاين لو سيستيم دولبي اللي هو لو سيستيم دولبي دي تي اس اللي كنتعاملوا معاه، اللي هو لي فيرسيون 5.1 7.1 5.1 7.1 8.1. Donc, ce sont des versions, ce sont des stratégies de prise et de reproduction de son. Donc, avant de discuter ça, comme on a dit toujours, que quelle que soit la technologie déployée par l'être humain dans un domaine, il doit répondre les critères de l'existence. حنا في لا ناتور ديالنا، الانسان في لا ناتور ديالو الي ستيريو. حنا ستيريو عندنا جوج الودنين، دونك دوك جوج الودنين اون ا دي كو كيوصلهم لو سينيال، كيوصلوا بيان سور كو سائر اعضاء الجسد باش كيصيفطوا سينيال الدماغ ملي كيستقبلوا كومون دي كيستقبلوا دي فاكتور اكسترن اللي هما لو كونسيرن، كيوصلوا سكون ابل ليتا ديكسيتاسيون، وفي ديك ليتا ديكسيتاسيون كيكريو لو سينيال اللي كيمشي للدماغ وكيتريتا. دونك هذاك هو لو برينسيپ. الوغ في لا ناتور ديالنا حنا اون دي كون حنا سيريو. دونك الودن الانسان اون برينسيپ سي كوا؟ الودن الانسان هي واحد لا فورم اكستيريور بارابوليك، كون غادي باش كتشد لي فريكونس اللي كيجيو لا بريسيون كتكون الميليو كيتجي، دونك وكتانسيريها في ان ترو اللي هو ترو بتي اللي هو الدخله ديال الودن باش كتولي عندهم باش تولي بويسونس ديك السينيال اللي ديك البريسيون اللي جات. اون فان كونت كتوصل طومبور الودن اللي كنقولوا له حنا الطبل الودن، وداك الطبل الودن كيوصل ليتا ديكسيتاسيون. ليتا ديكسيتاسيون باش يوصلها عنده دي زيليمون دو باز، عنده لا فريكونس وعنده لانتونسيتي، يعني داك الصوت اللي ضعيف بزاف راه ما كاينش تسمعو، وكاينه لا فريكونس. هادشي شرحنا الفرق بين لانتونسيتي ولا فريكونس، درناها با مال دو فوش. دونك بنادم اون دي كيسمع اونتر 20 و 20 كيلو، كاينين دي كاينين دي دوكيمون اللي تيقول لك اونتر 16 و 20 22، مي اون جينيرال اونتر 20 و 20 كيلو باش نبقاو، حيت هنا كيبقاو سولون لو دوكيمون ديال لي سونتر
il y a un centre de recherche de maison de protection entre 20 et 22. Un centre de recherche universitaire qui entre 16 et 20. Mais en général, on a dit la fréquence, c'est pour un, comme on dit, c'est pour un être humain mâle à 26 ans, c'est un soft, on ne peut les agressions sans nous. C'est-à-dire que c'est impossible. عايشين في une grande ville. Bon, d'abord, مع الكونفينمون راه بدينا بداو كيرتاحوا. بحال مثلا شحال ما سمعتوا كلاكسون. تات هذاك الكلاكسون تات راه 18 و جو كخوا 18 et شي 18 minutes ولا هذا باش الودن يلاه كتحيد داك السماع ديالها. دونك سي بور سا كون اون دي ولاو لي ستوديو الكبار ولاو كيديروا في العربيات في شي بلاصه خارج على المدينه بشحال وكيمشي ناج 200 اللي غيسجل وتيجلس entre 1 ou 2 semaines كيدير الكونفينمون تما باش يلاه ودنيه كيرتاحوا وعاد كيقدر يسجل. دونك هاد الودن في الانسان لو بوزيسيون عندنا هاد الودن في الانسان كتقدر ديتيكتي جوج الحوايج. كديتيكتي لا ديريكسيون لو بروفوندور، سيتادير ملي كتغمض عينك وواحد تيهضر كتعرف واش كيهضر على اليمين ديالك ولا على اليسار ولا قدامك ولا موراك. او ميم طون كتعرف هذاك اللي كيهضر شحال لو بروفوندور ديال شحال بعيد عليك. دونك هاد لي سينيو على حساب البويسونس باش كيوصل السينيال للدماغ، الدماغ كيديتيكتي وكيقدر يعطينا هاد لا ديريكسيون. دونك حنا في لا ناتور كنسمعوا ستيريوفون. كومون سا ايماجيني انت مثلا كنتي في كنتي في سيمفوني، كنتي في شي حفله تاع لي ميوزيسيان بزاف في المسرح وكنتي جالس اون ميليو. يلسيفي من داكشي اللي كتسمع سي ايوب راه حنا في الكور هنا راه ما كنضحكوش، راه ماشي حيت انت جالس في داركم راه صافي. الوغ تي توا لا لا ما ضحكش صافي سدينا ديزاكتيفي الميكرولير ديالك. الوغ ملي غتكون جالس باغ اكزومبل انا جالس هنايا قدامي لي ميوزيسيان كيلعبوا. الوغ قدامي دوك لي ميوزيسيان كيلعبوا شنو كيطرا؟ Il a le sax à droite, le flûte à gauche, contrebasse milieu, etc. Il suffit de glisser انا ونغمض عينيا وكنقدر منين نغمض عينيا كتولي عندي واحد ليماج peut dire que c'est l'image sonore. دونك من اللعب كنولي كنعرف اوتوماتيكمون لا لو ساكس كاين هنايا، الفلوت كاين هنايا، الكونترباس كاين هنايا، الفيولون كاين هنايا، البيانيست كاين هنايا. دونك نقدر تولي عندي واحد ليماج توتال. علاش؟ لان دونك انا كنستخدم جوج ديال الودنين وكل ودن كتحدد لي لا ديريكسيون اي لو بروفوندور. الوغ جو بو دير بان مثلا ان غوش راه كاين لو ساكس وكاين الكونترباس وكاين البيانيست، ولكن راه لو ساكس اللي بعد من البيانيست وقبل منه كاين الكونترباس. دونك ماشي غير لا ديريكسيون كنقدر نحدد حتى البوزيسيونمون ديالو فين. دونك هذه هي لا فورس ديال الفال. ايماجيني نتوما مثلا منار، لا كيسيون ا توا منار كنتي واقفه في الترام، في ستاسيون ديال الترام وغمضتي عينك ودخلت الترام، تقدري تعرفي واش جا من اليمين ولا اليسار؟ علاش؟ على حسب الصوت منين جاي، من اين ودن سمعتو. فوالا منين ودن سمعتو اكسيتيرا. سي بيان. تصور منار عندك ودن وحده، ودن سمكه، تقدري تحدي لا ديريكسيون؟ على حسب الودن اللي جاي منها صوت الودن الاخرى. لا عندك ودن وحده اللي خدامه. لا ما نعرفش السينيال اللي كيمشي للدماغ كيمشي سينيال واحد. ما نعرفش بالضبط منين جا. لا فوالا اللي غادي نقدر نحددو واش بعيد ولا قريب، ولكن لا ديريكسيون جو بو با. ميرسي معنا ديزاكتيفي الميكرو. دونك هنا كنلعبوا لا ستيريوفون. المونوفوني هو ليكزومبل اللي عطيتها ديال الودن وحده. الوغ ايماجيني انا في ديك لا سيمفوني كلهم لي ميكرو سجلتهم وسجلتهم في كانال واحد ودرت لهم دوبل كانو بيان سور دوبليكيتهم، وملي كندير الكاف نفس الصوت اللي كنسمع هنايا هو اللي كنسمع هنايا. واش نقدر نحدد فين جا الفيولون، فين جا البيانيست، وفين جا هذا وفين جا هذا وفين جا هذا؟ نو جو بو با افوار ديك ليماج سونور. دونك ليكزومبل ثاني اللي عطيت مع منار ديال عندك ودن وحده، هذيك هي لا مونوفوني.
دونك المونوفوني شنو كيقول لك؟ المونوفوني نورمالمون في التعريف ديالها هو سي ان انغوجيسترومون كي نيسيسيت ستريكتومون مينيموم اون سول سورس pour avoir bien sûr plus ياك ولونسومبل دي سورس في كانال واحد سيتادير واخا يكون عندك حتى 100 ميكرو كاع داكشي اللي كيجي كتسجلو في كانال واحد. هذا ما يعنيش بان في التعريف نو مونو سي ان انغوجيسترومون سور كانال واحد، لا هو مونو يقدر مونو كيكون عنده دو كانو. بيان سور ملي غندير باش نسمع في الكاسك راه كيولي عندي اللي كنسمعو هنا كنسمع كيولي كيتسمى مونو دوبل كانو. دونك المونو راه عنده حتى هو دو كانو، ولكن ليسونسيال كو لونغوجيسترومون اللي كيكون في الكانال الاولى هي اللي كيكون في الكانال الثانيه. تفهمنا؟ هو كيتسمى هنا مونو دوبل كانو. اما هو رياليتي نيسيسيت اون سول سورس وكانال وحده. في لا برودكسيون بيان سور يقدر يكون عندك بزاف لي سورس كلهم كديرهم في كانال وحده وكانال كدوبليكيها. لا ستيريوفوني لا، لا ستيريوفوني نيسيسيت ستريكتومون مينيموم دو سورس وكل سورس تكون في كانال. سيتادير شنو كيولي عندك؟ داكشي اللي كيتسمع عندك هنا ماشي هو اللي كيتسمع عندك هنا، ماشي نفس لونغوجيسترومون اللي تيكون هنا هو اللي تيكون هنا. لا اون بارل دو لا ستيريوفوني. شفتوا ليكزومبل اللي خليت لكم في لا ستيريوفوني؟ خليت لكم واحد لو ليان قلت لكم تسمعوه. دونك هذاك لو ليان اوبليجي خصنا نسمعوه باش نفهموا شنو هي هاد لا نوسيون دو لا ستيريوفوني. هاد لا ستيريوفوني راه ماشي شافها غير في راه حتى ملي كنجي ندير لا فيديو راه ايماجيني قبيله مادام بلاصه منار ما كانت جالسه، مثلا منار كانت واقفه في الترام ودخلت الترام، دابا راه حطيت كاميرا بلاصه منار والترام جاي، كي غندير تنسجل الصوت؟ دريس الترام جاي دابا منار قبيله قلنا لك انت واقفه في المحطه ديال الترام، عاطيه ظهرك بيان سيغ البلاصه اللي كتخلصي اللي كتشوفي في السكه. دابا بلاصه منار درنا كاميرا وبغينا نسجلوا الصوت باش نسمعوا كما سمعت منار. خص الميكرو يكون الديريكتيفيتي ديالو فيغ الترام منين جاي. لا جو بون ديزاكتيف ادريس باش نكونوا كما سمعت منار خدات خاصني دو ميكرو. الوغ كومون سا سباس؟ تبعوا معايا. دابا هنا البوزيسيونمون دو كاميرا. هادي سي لا كام، داكور؟ وهنا سكا، وهنا لو ترام جاي vers هاد لا ديريكسيون. تفهمنا؟ دونك ça c'est le caméra و ça سكا و ça c'est le tram جاي في هاد لا ديريكسيون. منار ملي كانت هنايا شنو غتسمع؟ غتسمع الترام هي من ودنها اليسريه ياك وغادي مزيان. الوغ باش ناخذ ميم برانسيب خصني نرومبلاسي الودنين ديال منار. دونك الا عندها جوج خصني دو ميكرو. دونك في هاد لوكا كنجي حدا الكاميرا و جو دوا ميتر دو ميكرو. كنحط دو ميكرو اللي كيرومبلاسيو الودنين ديال منار. وهاد لي دو ميكرو كيكون عندهم لو شون دو كوفرتور كوم سا. فهمنا؟ هذا هو لو شون دو كوفرتور ديالهم. دونك شنو كيطرا؟ كيكون عندهم لانترسيكسيون. هنا فين كيتلاقى لو شون دو كوفرتور ديالهم بجوج. هذه هي البلاصه اللي ملي كتكون منار واقفه كيوقف قدامها الترام الوسط، كيولي وسط ودنيها بجوج، حتى الودنين ديال الانسان عندهم لانترسيكسيون ديالهم. دونك نفس الكونسيبت. بيان سور فين غندير الميكرو في الليفت وفين غندير الميكرو في الرايت هادشي اللي غادي نشوفوه من بعد، لان توجور انا ملي كنجي ندير لا بريز
ما كنجيش كنحط الميكرو اعتباطي خصني نشوف ليكرون ديال لو تيليسبيكتاتور شنو غيشوف. فهمنا؟ لو تيليسبيكتاتور شنو غادي يشوف وكنتبع مع لو تيليسبيكتاتور. دونك هذه لا نوسيون دو بريز دو ستيريوفوني. خاصني دو سورس وكل سورس كتكون بيان سور يكون لانترسيكسيون بيناتهم. هادشي كنديروه في ليماج باش كنديروا الموفمون، كنديروه في بزاف ديال الحوايج باش كنديروا باش كنلقاو ريال. اوبليجي علينا اننا نشوفوا الكادر ديال الكاميرا شنو واخد المخرج رياليزاتور، ومنها كننطلق باش ندير لا بريز. هذا البوزيسيونمون سي تري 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 امبورطون. سيتي اوتر اكزامبل. آية كنتي واقفة في السكة ديال الترام والترام جاي، شنو كيطرا؟ كتبداي تسمعي؟ كتسمع صوتو. كتبداي تسمعي صوتو جاي وتيقرب. انت واقفة في السكة والترام جاي، شمن الصوت غتسمعي؟ والصوت ديالو ستابل ولا غادي كيقرب؟ غادي كيقرب. فوالا دوك غادي تيقرب. ميرسي آية ديزاكتيفي. هذه لا رياليتي. انا واقف قدام الترام والترام جاي غادي تيقرب. ملي غنبغي ندير هنا ما عندي لا ستيريوفوني لا والو، عندي مونوفوني لان الترام جيني اون فاس، خصني ميكرو واحد باش ندير لا بريز بارش وصافي. كيفاش جو في او بوزيسيوني هاد لو ميكرو؟ طه طه وي مسيو انا معك. فين غنبوزيسيونو الميكرو؟ والله حتى ما عرفتش. ايوب عاود لي السؤال استاذ. ديزاكتيفي الميكرو طه الله يرضي عليك. سي دريس تقدم معنا الله يرضي عليك. دابا انت الترام جاي، دابا انت واقف قدام الترام جاي، دونك الصوت ديالو جاي تيقرب. دابا هاد لاكت بغيت انت بلاصتك غادي نحط، ولا بلاصه ايا غنحط الكاميرا وغنسجل لو سون الترام جاي. داكور نورمالمون استاذ نسجل بالصوت ديال بلومبيونس، حيت نورمالمون عندي سورس وحده اللي جايه بها هي دابا غندير ميكرو دو بارش، ميكرو في بارش وغناخذ الصوت. داك الميكرو فين غنديرو؟ اين بوزيسيون مو غنحطو؟ ديرو فوق الكاميرا استاذ. فوق الكاميرا يعني وي داكور. ديزاكتيفي. écoute قلت لكم افون ما نطرحت لا كيسيون، قلت لكم راه نو ملي كنكون داير الكاميرا شنو خصني ندير؟ ملي كنكون كنسجل مع الكاميرا خصني نشوف البوزيسيونمون ديال الكاميرا. هنا في هذه الحاله اللي قلتي الا كنت حاط الكاميرا بلاصه ايا ودير بلون لارج، انا دير بلون لارج اوتوماتيكمون انا ملي ندير بلون لارج شنو كيطرا؟ الترام جاي وكيقرب ليا، دونك في ليماج الترام جاي وكيكبر، كيكون كيبان صغير من بعيد وجاي كيكبر اوتوماتيكمون. مادام هو جاي كيكبر اوتوماتيكمون الصوت ديالو حتى هو خصو يكبر. تفهمنا؟ في هذه الحاله جو في ماتر لا بيرش ديالي كوم سا فوق الكاميرا وكناخذ الصوت ترونكيل والصوت جاي وكيقرب ليا. تفهمنا؟ ولكن لو كونترير الا كنت حاط الكاميرا وديرها بلون سيري زومي عليه والترام جاي وانا كندير زومي، يعني في ليماج شنو غيبقى عندي؟ كيبان ليا غير الجناب اللي كيتحركوا كيمشيو، ولكن الفورما ديال الترام بقات ستابل. واش هنا تيتخوف لوجيك بان الصوت غيبقى يجي وكيقرب؟ لا، الصوت ما غاديش يبقى يجي وكيقلب هنايا، سي اي لوجيك. تفهمنا؟ دونك في هذا لوكا هذا لا، في هذا لوكا كيخصني نتبع ديما، انا كنتبع الكاميرا كيكون عندي كاميرا خصني نتبع لو بلون. الا كان عندي لو بلون سيري كيبان لي الترام جاي تيكبر، سا سي لوجيك. ولكن ملي كنولي كنسيري وجايبو مسيري، دونك بالنسبه ليا راه الفورما ديال الترام ولا بايا الفورما ديال الترام بقات ستابل. اذا في هذه الحاله شنو خاصني الصوت اوسي يبقى ستابل. دونك في هذه الحاله اما كيكون الترام كنتبعو انا بلا بيرش كنتبقى جاي معاه، الا كنجيب شويه كنبقى جاي معاه، اما
انني او نيفو دو ميكسر كنفتح الصوت بجهد باش ندخلو بقى واحد الدواجي، وانا كنقص شويه في الصوت، كنحاول نبقى نقص شويه في الصوت باش نبقى شاد لو ميم نيفو، لان مادام تيقرب النيفو الصوت ديالو كيتزاد، دونك كنقصو انا في الميكسات. داكوغ طق طق باش نحاول نخليه صعب. دير واحد العام واحد قال لي ركبوا ميكرو كرافات للترام، سيمانه وانا دايرها سيد مجهد بزاف كاع هذا بدا شي حاجه. دونك هذه هي لا نوسيون ديال لا ستيريوفوني. المونوفوني يا با ماشي لا نوسيون جيت دو ستيريو، لا نوسيون دو بريز. هادشي اش كنقول لكم ملي كنجيو لا فيديو الله يرضي عليكم اي موفمون تخادت ديال لو سون الا خصها تخاد بلي ريغل دو جو ديالها. دونك الا عندي ستيريو عندي موفمون خصني نجيب الموفمون، عندي نامبورط كوا، عندي كومون دي عندي في هذيك السده ديال الباب اي حاجه خصني نجيبها، وخصني توجور نتبع الكاميرا شنو كدير. دونك هذه با يخص لا ستيريوفوني. من بعد جات واحد الكواردوفوني. الكواردوفوني شنو داروا 4 ديال لي سورس، مي سي اون تكنولوجي اللي ما عندها حتى شي معنى، لان حنا في الاصل ستيريو خدموا بها واحد الوقت من بعد حيدات. علاش؟ لان كانوا كيديروا 4 ديال لي سورس كوم سا، ولكن في الاخر ولا في الاخر كيميلونجيو هادو في الليفت بجوج وهذا في الرايت بجوج وصافي. دونك الكوارديفوني تكنولوجي اللي اصلا فاشله من الاول ما بقاتش مانو. دونك بقى لو سيستيم دو دي تي اس، هذاك لو سيستيم دو سينما بوحدو غادي نهضروا عليه. دونك اليوم بغيت نركز شويه غير على هاد لا ستيريوفوني. و كوم جو دي عطيتكم واحد لا فيديو، حاولوا انكم تشوفوها، راه خديت لكم فيها كل شيء. فيها ديروا لي زيكوتور، سمعوها دو فوا بلي زيكوتور، الليفت بوحدو والرايت، الليفت في الليفت والرايت في الرايت، زادوا الرايت في الرايت والليفت في الليفت، وعاودوا قلبوا لي زيكوتور وشوفوا لا ديفيرونس. الله يخليكم هاد التيب هذا بغيتكم ديروه سي سامبل، تكونوا كالم، فهمتي، تطفيو الضوء ديال لي زيات، نساو لو موند وعيشوا مع ديك لا فيديو. راه فيديو سامبل، انا غادي نلوحها لكم دابا في الواتساب، نلوح لكم اللين ديالها، حاولوا تسمعوا هذه وغادي تفهموا مزيان سي كوا هاد الفوتوشوب، هاد البرانسيپ هذا اللي كندوي عليه سي واش غنسمعوا دابا ولا تندير؟ هذا غتسمعوا بوحدك لان خاصك لي زيات وخاصك بزاف ديال الاشياء. سي كلار. دونك اسكو لي دي كيستيون، رجعوا الله يرضي عليكم شوفوا لي فيديو سمعوهم، راه كنجمعوا هنايا باش نسمعوا لي فيديو شنو كنقولوا فيهم. داكور، داكشي اللي كندير الكور كنجي نناقشوا معكم هنايا، حيت انا راه ما عنديش فين نبقى نكتب. راك شفتوا في ورقه وستيلو ملي كنكتب داكشي راه ما كيبانش مزيان، ضعيف اكسيتيرا. اما في لا فيديو راه كنكون خدام سيغ بيسي، كنمشي للبانت كندير المسائل كوم الفو وعاد تنعطيكم. دونك لو ليان ها هو عندكم، حاولوا الله يرضي عليكم تسمعوه كالم، ديروا لي كونديسيون باش تسمعوه، وديروا لي زيات، ديروا الليفت في الليفت والرايت في الرايت، لا رايت رايت الليفت في الليفت، وعاودوا قلبوهم. يعني لي زيات يكونوا بلايصهم في الاول جوج مرات وعاودوا قلبوهم وسمعوا جوج مرات، ولا مره مقاد ومره قلبوا، عاود مره مقاد ومره قلبوا. غتشوفوا بان البوزيسيونمون غيتقلب. في الاول كتبدا تيماجيني واحد ليماج وكتقول فلان دخل من اليمين، التليفون صونا في اليسار، من تقلب لي زيات غتولي يقول لبنادم فلان دخل من اليسار والتليفون صونا في اليمين. دونك البرانسيپ الشريف علي كيكمي اسي امين، اسي امين شات البساله هذه يا صاحبي، ديزاكتيفي الكاميرا الله يرضي عليك. وهادشي دابا غادي نحطو، راه اذا راه غيلقى معاه مشكل راه هادشي كنسجلو انا غنحطو. دونك اسكو لي دي كيسيون ابروبو هادشي؟ ايوب، منار، دريس، ايا، وي طه، كيستيون طه. دابا مسيو واش اللي دايره بحال هذيك الموسيقى تاع ويدا كتبقى تمشي من الودان للودان ابخي كتبقى ترجع من الودان للودان؟ واخا هذاك سي ان اوتر نيفو السي طه، غنشوفو معاك. هذاك سي ان اوتر نيفو، هذاك راه فيه الحماق، راه كاين منو ميم زي زيليمون سونور سو فورم دو دروغ كديرهم كتهلوس.
شوفوا من بعد عنده ما كرهتيش اصلا ما محتاجش انت طه لا لا والله لا باخر استاذ دابا باخر صافي. دونك الله يرضي عليكم حاولوا ترجعوا تشوفوا دوك لي فيديو وغنعاودوا نشوفوا اوترو بروغرام ونهضروا على هذا الشيء. سي كلير. يلا بون جورني تو الموند.